ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመል ለዓለም ትርከው ነሻናሌ ቤተሰብ ከመይቱ ኾኑ ኩሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን በብዘለኹም ሰላምኩም በዝሕ ተረፍ ክለለይ በዓልቲ ሙሉ ተስፋየ እንኳዕ ድማ ናብ ሻናሌይ በሰላም መጻኹም ነይሉ ማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከምዛ ትሪእዋ ኣለኹም ከምቲ ልሙድ ዋጋ ወርቂ ሎማዓንቲ ብናይ ውሽጢ ዓድን ደገን ወሲኹ ቀኒሱ ንዝብል ካብ 14 ካራት ጀሚርና እስካብ 24 ካራት ዘሎ حابيرنا كرينا سكعبي لفتصامة نختكتاتلو بأخرة عدم نشانالي حدش تسخنكم سابسكرايب نبارا تسخنكم كعا لايك شر بمقبار نختبرتاتو عني بتحت النايلاو لايك شر نتقور لي كابل بنا مسكن كويا سناي سانحيت سناي مكتدار أنت عالمي نسنك أدعيو فقرأ قتلت عالمي سمعت سترخ فغرق لبقنا قبيل لسعنا زمان وش تخاي ترق حروفاي تذكر إيش نتي بالله عالم أنت حلال الله لو أمك فغري دفن عين لبيك مركز كبرات حواتي تمنيسنا تراخينا لنا لما عندي على تحمس سنة 25 ويكعا جولاي كلتا أي سخون زلو مكنياتهم كان معلتنا معلتي واقع ورق نشرف متعمس لازك آير نوعو يدما معلتن استأصلكم زلو مالتي بمجمرا نريو بعد 14 كاراتي كخون بعد 14 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع نحن سجران ورقي بناي أمريكا دولار بسبعن حمشتن نتبي سوسن حدن سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام بعشر تخلت شحن 20 كشيت وعيل زلك برات حواتي ورقي بطعميك النسون بطعمي كرقاقي عني زلو مالتيو أزيرنا نريوم بعال 15 كاراتي كخون 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تجرام ورقي بناي أمريكا دولار بثمانين حدن نتبي 8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام بعشر تخلت شحن 880 كشيت وعيل زلو مالتيو أزيرنا نريو بعل 16 كارات 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن سجران ورقي بناي أمريكا دولار بثمانين 6 نتبي 4 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام بعشرة 3736 كشيت وعلى على تحمس جولاي كلتاوي كعاسة نعيسرا حمشت مالتي ورق بدعمس ترقاقع واقع أيو حيزو زنيها إنا ورق ناي مجزاء زلكم ورق ناي مجزاء حساب زلكم من قلي واقع ورقي كم تريقوا لهم يو بدعم ترقاقع عنيو تجزاهم من معين الناس حنا يبلكو من إلى يقمت رقع بيتواي قاتلنا نريو بعال 17 كاراتي كخون 17 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن سكران ورقي بناي أمريكا دولار بتيسعن حدن ندوي 8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام بعشرة 4500 كشيت وعيل زلو مالتيو قاتلنا نريو بعال 18 كارات 18 كارات كانت تسفلت بطعمي صبوط أنكارا إلو دوما تفتاونتن تفلاتنتن زحدة رأي مالتي بفلاي بأفريقيا درجة يكون بعرب هجرات بأوروبا هجرات بأمريكا بطعم تفتاونت زلو يؤذي نمجايز بتشازي يكون ني إنفستمنت وين يتأكمي مالتن قنجة ورقي جزي خانت تزنيها أو شجر كجزي شيء كاس شجر كهات كارفو لزع عيني صبوط كارات ورقي مالتينا 18 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن جرام ورقي بتيسعن شوعتن نتبي 23 دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام بعشرة 426 كشيت وعيل زلو 18 كارات
قتلنا نريو بعد 19 كارات 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع لحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب200 كيلو ندوي 65 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزكعة ب10 شدشت شحن 350 كشيت وعين زلوا قتلنا نريو بعد 10 كارات يكون بعد 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع لحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب208 ندوي 0.3 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزكعة ب10 شوعة شحن 169 قرشن كشيت وعلى له أزيز نقرأكم ذا الحواقع نيتوركي ترى جنزة مالتم اتوركي نا من معينة ديزاين زي تغيرها من معينة أكسسوري زي بلو تيدا نيتا وركن واقع بتشايا مالتيو قتلنا نريو بطعم تفلات النتن تفتاو النتن زلو كعسر شومان تكارات قتلو يسرح عدن كارات انجدي نبروميس كالبيت نخطأ عسر ويمدمون النكساد عافي هابل نستفر على عايف مقايز ازتقميو بطعم الاسلاسة بتعمي قنجو صبو عينت ملكع زلو እዩ እዚ ድማ በኢትዮጵያ በአፍሪካ በዓለም ደረጃ በጣም ተፈታው ነዘለዎ ኢንቨስትመንት ይሆን ንመጋየፂ ዝጠቅም አይነት ወርቅ እዩ ማለት እዩ ናይዚ ዋጋ ድማ ብናይ ኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ናይ 1 ግራም ወርቂ ብናይ አሜሪካ ዶላር ክሪኦ ከለና ب113.46 سنتيم دولار كشط أخلو بناي إثيوبيا جنزة كعا ب10 شومان تشحن 3 أرشميو كشيات وعيد زلو زي بناي بهراو بانك خينو نيتها ورقنا من معينة ديزاين زي تغيرت إره ورقي واقع بتشايا مالتيو قتلنا نريو بعل 20 كارات 20 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نحن جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 شومان ندوي 81 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزكعة ب10 شومان تشحن 899 كشيت وعيل زلو مالتي كبرات حواتي اسكاب حزي زرعنا يوم عينة كارات نزيت فرالي عينة مقايزي مسكراون تزخدو بقى نمجايز زرعنا يوم عينة كارات نيروم حزن نريم دما نمجايز زي ملكورو كندما انفستمنت بتعم زواز عينة كارات يوم مالتيو نسون تاعيو 23 كارات يو نعملت 14 كارات انتاي زاكل ورقي زشفن انتلكم كميتي 47% تزتحت كارات 14 يو تزلع على دما 4 تزتحت 14 كون كله كميتي 47% ورقيو اتي 53% دما كالوت عينت معدنات زينك نيكل نحاس برت بزح عينت معدنات حاويس كاز سرح ورقيو بايزوي بطعم طنكران قرشن زيبلو ግን ደሞ ዛዓም ገዝዝ ደለ ሰብ ማለት በጣም ቆንጆ ወርቅ እዩ 14 ማለት እዩ حزن ريخاني بعد 23 كارات يكون 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع ناي 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب124.23 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزكعة ب10,750 كشيت وعيل زلو أمودات نريو بعل 4 كارات ويكعا بعل حدا وقعيت زبحال ورقيو نيزي واقع بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب129 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزكعا ب10 شحن 3 أرشم بتشا كشيت وعيل الله ورقي بتعمي ترقاقعو كأنيسو يزنيو أنا كبرات حواتينا على تحمس جون يقرتها جولاي كلتا ويكعسان 15 زنابر واقع ورقي كم زي مسل نيرون نسخاتكم كا انتاي رئيتون هيكم نزبل كعني اكومنت صحافوا ليكم كبرات حواتي كاوخ عني بزعوا شرفي سرحلنا تولني بلاك ماركت يكون بماننيو عينة شرفي بانكي يكون بلاك ماركت على تاو شرفي زقربو بخلاي شانالي بناي ويني والتسفش زبليو بو رأيو اخم بزيت صحف لنيركم بخلاي شانالي يسرحو بو رأيو مالتيو حبيبكم نتسرحون كهولبنا مسكنكم يا دعمي صوتكم من زخبركم من دق عبيت واي معري لايك شير مقدار ما يترسعون سلسلنايو باي باي أنت عالمي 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 نسمت عجايو فقر
أنا